سلام البنوتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم كنت غادي ندير قريشات نشاركهم معكم ونوريكم المقادير والطريقه اللي كندير انايا القراش. طريقه يعني ما فيها لا عذاب لا حتى شي حاجه، ساهل وكل شيء ساهل. المهم هنايا درت بيضه وحده على حسب انتي القدر اللي شحال ما بغيتي، يعني كيلو كيليين ما على حسب اشخاص. انا غادي ندير بالنسبه لي انا غادي ندير تقريبا كيلو. هنا عندي الحليب مسخناه، سخنت الحليب وغادي نزيد عليه معلقه ديال الخميره الفوريه. هنا معلقه ديال الفوريه، غادي ندير شويه الحل بارد، باقي عندنا الحل بارد شويه. غادي ندير هاد المعلقه ونخليها نخلطها شويه هكايا، خليها تطلق وندوز المقادير. خليه هنايا شويه تطلق مع الحليب دافي وغادي ندوز المقادير. بالنسبه للمقادير درت بيضه واحده، وغادي ندير كذلك خماره ديال الحلويات ديال 10 غرام، وغادي ندير كاس سنيده وكاس ديال الزيت. كما قلت لكم البنات غادي ندير كاس صغير ما عامرش ديال السكر. كنعرفوا القراش ما كيجيوش حلوين بزاف، انا الا كانوا حلوين بزاف ما كيعجبونيش، كيخصني يكون شويه ناقصين الحلاوه حيت كندير فيهم شويه الملح. المهم انا القراش ما كيعجبونيش يكونوا حلوين. بالنسبه لي عزيز عليها الحلاوه دير الحلاوه. كما قلت لكم كاس ما عامرش ديال السكر، وغادي ندير كذلك كاس ديال الزيت صغار. صراحه كيعجبوني في العبار، كيجيبوا العبار هو هذاك. كاس ديال سنيده وكاس ديال الزيت وكاس جوج كيسان ديال الحليب وكاس ديال الماء يكون دافي كذلك. صافي غادي نخلط هذا الشيء ونرجع معكم. غنخلط هذا الشيء وغنزيد شويه ديال الملحه، طرطوقه ديال الملحه بحال هذا الشكل، ونخلط هذا البيض وهذا الزيت والسنيده. ومن بعد غادي نضيف الجلجلان، وغادي نضيف شويه ديال النافع الجلجلان محمراه. الجلجلان تحمرته غادي نديرو كامل هكذا، وغنزيد معلقه ديال النافع وحبه حلاوه على حسب. انا طحنته يلا كنت خديته ونقيته حيدت له الحجر صافي. تقريبا معلقه كبيره ديال النافع. الجلجلان راه ما محمرش بزاف، هاد الجلجلان هذا احمر، الجلجلان البلدي. انا درت الجلجلان البلدي اللي هو تيكون احمر، هنايا كيكون احمر يعني ما محمر ما والو. انا غير زهدته شويه غير باش يعطينا داك المذاق ديال سميتو، يعني راه ما محمرش بزاف. صافي غادي نزيد دابا الحليب اللي خلطته والخميره اللي خلطته بحال هكذا، وغادي نزيد كذلك كاس ديال الماء دافي يكون دافي. المهم البنات القوام على هذا الشكل هذا، ماشي انكم غتقصحوهم الا بغيتوهم يجيوكم مفتين من الداخل ومهشين هشاش، يكون هكا القوام على هذا الشكل هذا. صافي دابا هما واجدين. دابا غادي نخليه نغطي هاد السبيره
ونخليها تخمر واحد السويعه ديال المكانه، ومن بعد عاد غادي نقرصهم، وكذلك غنخليهم واحد 20 دقيقه كذلك في الطاوه ديال الفران حتى يطلعوا شويه. كذلك عاد نقدر انني ندخلهم للفران. صافي دابا هما هنايا واجدين، غنخليهم خمر كما قلت لكم ومن بعد نكمل معكم. وهنا خلاص خمرت ليا العجينه ديال القراشل. دابا غادي نحاول نجمعها. هنا من بعد ما خمر غادي ندهن يديا بالزيت مزيان بحال هكا ونجمعها هاد العجينه هكا. نجمع العجينه ونحيد لها الهواء ديالها. صافي هنا العجينه نحاول نقطعها. ندير هاد القطعه نحاول. وهنا ما رديتش البال وانا كنكرس العجينه وكنعمرها، الكاميرا ما شداش مزيان. هنا كنقرصها ومن بعد كندير حفره فين غادي نحط الشوكولاط. عمرتهم بالشوكولاط، نتوما لكم الاختيار، تقدروا ما ديروش الشوكولاط نهائيا. انا كيعجبوني بالشوكولاط درت فيهم الشوكولاط، ولكن هاد العجينه هذه كتبغي يعني تكون بلا شوكولاط، بغيتي شي حاجه حيت فيها الججلان وفيها النافع، يعني ما تحتاجيش انك ديري الشوكولاط. نتيليك الاختيار طبيعه الحال. كما قلت لكم هنايا صافي كنقرص عفوا وكندير في الطاوه اللي غادي ندخلها الفرن. صافي غادي نقرص العجينه ديالي كامله وغنعمرها بالشوكولاط. من بعد غادي ناخذ صفر البيض وغادي ندير معاه شويه ديال الحامض باش يتحيد ليه الزفوره. الا عندك نسكافي تقدري تضيفي نسكافي، انا ما درتش، ما عنديش، ما درتهاش. وغادي ندهنهم الوجه ديالهم وغادي نزوقهم بالجلجلان من الفوق. هنا دهنتهم بالصفر البيض ودرت لهم الجلجلان للتزيين وغادي نخشيهم في الفران. وهكذا كيكونوا واجدين عندي القريشلات، تيجيو فتيين ومحمرين ولذاذ بزاف. واهم حاجه هي الخفه اللي فيهم، يعني ما كيجيوش تقال مدقسين، كيجيو خفاف بزاف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. ما تنساونيش باللايكات والاشتراكات ديالكم وشي كومونتير يكون زوين، وجربوا هاد الطريقه. صراحه كيجيو زوينين بزاف كما كتشوفوا من الداخل. كيف ما كتشوفوا من الداخل كما قلت لكم فتيين ومجعبين. كنتمنى انكم تشاركوا في هذا الفيديو هذا وتبارطاجيو فضلا وليس امرا. كنقول لكم شكرا على المتابعه، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.